مش بس البعد اللي بيعلم الجفا، القسوة والمعاملة السيئة بتعلم الجفا، رد الفعل القاسي الغير متوقع بيعلم الجفا، الزعل بالكام يوم وكأنك بتربي اللي قدامك بيعلم الجفا، إحساسك إن وجودك مش فارق مع الناس القريبة منك بيعلم الجفا، تكرار مواقف الخذلان بتعلم الجفا، كسر الخاطر وعدم التقدير بيعلم الجفا، الكلمات القاسية من غير اعتذار ولا حتى لوم ضمير بتعلم الجفا، تكرار الجرح والتصرفات اللي توجع بتعلم الجفا، تراكم المشاعر السلبية بيعلم الجفا. كل الحاجات دي في النهاية بتكون سبب في قطع حبال الود والمحبة، وبترسخ جوانا شعور الجفا اللي لو اتمكن منك عمرك ما تعرف ترجع تاني زي زمان وتبطل جفا.